مش انت بدك تحققي حلمك وتنقبلي باشتون؟ بلو. عظيم. وانا كمان بدي اعرف كل شيء عن عشيقة جوزك. ما فهمت. ليه انه مفتكرة انه انت الوحيدة اللي بيظهر معها جوزك؟ يعني في حدا تاني كمان؟ حدا؟ حدايات تانية. أنا من زمان عارفة وساكتة. بتعرفي ليش؟ لأنه ولا وحدة منكم بتحرز، إنه هيك قاطعين عليه يعني مرق الطريق. بس هالمرة في وحدة مميزة ما عم بقدر أعرف مين. مش أنت. ما بعرف شو عملت له لحتى معلقته فيها هالقد. وأنت لازم تعرفي لمين. كيف؟ أنت شطارتك.